रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम। फिर से पढ़ें, ज़ेर ज़बर को वाज़ेह करें। वकान अल्लाहु समीअन अलीमा। वकान अल्लाहु समीअन अलीमा। इन तुब्दू खैरन औ तुख्फूहु औ तअफू अन सूअ। इन तुब्दू खैरन औ तुख्फूहु औ तअफू अन सूअ। फिर से पढ़ें। फिर से। फ़इन्नल्लाह कान अफ़ुव्वन क़दीरा। इन्नल्लज़ीन यकफ़ुरून बिल्लाहि व रुसुलिहि व युरीदून أن يفرقوا بين الله ورسله फिर से पढ़ें। वयुरीदून वयक़ूलून नु'मिनु बिबअज़िन वनकफ़ुरु बिबअज़िन वयुरीदून أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا फिर से पढ़ें, ज़ेर ज़बर पेश को वाज़ेह करें।
عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم ولم يفرقوا بين أحد منهم युफर्रिकू क़ाफ के साथ क्या है वाह फिर से पढ़ें वलम उलाइक सौफ युअतीहिम उजूरहुम وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك फिर से فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم فأخذتهم الصاعقة بظلمهم देखें साइक़तु नहीं है फिर से पढ़ें فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك ثم اتخذوا العجل عجلا लम्बा नहीं करें फिर से पढ़ें ثم فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا फिर से سلطانا مبينا
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا फिर से وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا फिर से فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن إلا اتباع
الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما أولئك
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.